يا جماعه لقينا عصفور في الشارع فقررنا نروح نشتري له عصفوره. طبعا احلى حاجه في سوق الجمعه المنظر ده، ان هو فيه الترام والمباني القديمه، ورحت صليت الجمعه وحبيت اتصور مع الترام وهو ماشي، وعمه كان ليه راي تاني طبعا. ويلا بينا نبتدي بقى رحله البحث عن عصفور نص قص. وبعد بص يمين شمال بنبص كده فجاه لقينا الفرخه اللي شبه شاروخان دي. وطبعا بعد ما زهقنا من كتر التدوير بنبص كده فجاه لقينا العصفور اللي احنا عايزينه، والحمد لله خدناه واشتريناه. احنا اصلا ما كناش عايزين نشتري عصافير، بس للاسف لقينا عصفوره في الشارع ونوعها نص قص، فنزلنا نشتري لها عصفور نص قص. ورحنا بقى اشترينا مسقه، وحبيت اوريهولكم عن قرب. بصوا شكله عامل ازاي. ولقينا الديك اللي شبه شاروخان لمم حواليه ستات وهايص. وهنا بعد ما شفت وشه بالمنظر ده ندمت اللي احنا رحنا صيفنا والله. ورحنا سوق الخردة اللي في اسكندريه في يوم تاني. تعالوا شوفوا احنا اشترينا ايه. ريق الشاي ده وبجد كان شكله حلو قوي، وكان كله نحاس في نحاس. ولقينا مكنه الخياطه القديمه دي اللي كانت في كل بيت مصري. ولقيت البطه دي وبجد اعجبت بيها قوي وخدتها يا شباب، بجد خدتها. وكانت عامله كام بقى؟ 5 جنيه بس. وطبعا الغوريلا دي كلنا عارفينها، كانت في كل بيت مصري بجد. والمنبه برضو ده كان دمه تقيل على قلبي، بس كنت بشوفه في مكاتب كتير فاكيد انتوا عارفين. وهنا لقيت ازازه البيبسي القديمه دي، يا لهوي يا جدعان، فاكرين ما كنا بنبدل واحده بواحده؟ ولقينا العلبه القديمه دي بجد كان شكلها حلو قوي. وهنا لقينا نضاره نلبسها للهزار وكده، وكل اللي متابعني عارف ان انا بحب البس نضارات للهزار، وكانت ب 3 جنيه بس. وهنا لقينا العلب دي وبجد كان شكلهم حلو. بص اللي جنبها برضو اللي هناك دي كان شكلها حلو قوي. ولقيت ذكريات الطفوله يا جدعان، اكيد كلنا عارفينها. وبجد لقيت الاتاري ده يا جدعان، بقالي كتير قوي ما شفتهوش، ياه ايام. ولقينا النجفه التحفه دي يا جدعان كلها نحاس في نحاس، بجد كانت تحفه وكنت نفسي اشتريها. ولقينا البتاع اللي بينظف الفضه ده، هو قديم وكل حاجه بس بيقولك ان هو لسه شغال. طبعا حب يفتح لنا العلبه قدامنا عشان يورينا العلبه جواها ايه، وطلع جواها بودر وهو بينظف الفضه وبيخليها تلمع. وطبعا فاكرين كلكم التليفونات القديمه دي، لان دي اول تليفونات ارضي اتعملت. ولقينا الايد الهوني اللي هو بيتعمل بيه في السبوع، بجد كان شكله جامد. ولقينا البراويز والصور القديمه دي، وبجد كنت نفسي اعرف هم مين دول بس مفيش وقت. لقينا برضو علبه نيفيا القديمه، اول علبه تتعمل لنيفيا. وبصوا طريقه الكلام اللي مكتوبه ايه ده بجد، ياه.